انا غاني نقرا بلي صارت لك واحد الحادثة، ما بيش، لكن انا ناكدها معك صح، نقراها كيما راني نقرا. صرا لك موقف طريف جعل جاتك تما الفكرة باش دير عرض الازياء، اللي هي خطره كنت في محل لبيع الملابس، صح؟ وكنت لابسه costume à fleurs. صح هي. صح؟ ايه. مش ما تقوليش، حنا كاع DRS هنا. صح. ومن بعد جات cliente. ايه، تونسية. تونسيه. ايه. وقصتك. ايه، دورتني، حطتني دوراتك. poupée. Complet، حسبتك poupée. كي شافتني تحركت هدرت. هذه عمية مسكينة. قالت لي خلعتيني، حطيتك poupée. اه d'accord، تسمى انت كنتي انا نهدر دايرة ونهدر. تهدري ودورتيها poupée. دورتني هي. حكاية شابه. ولا قصني زعما، صح هذه ولا؟ صح والله، والله العظيم. لا باش نعرف هذه دنيا، انسان بالك ياكد، بالك تصور انت هكذا في التليفون هكذا، يجي واحد يقيسك هكذا، تضل له هكذا، تضل له هكذا، يقول لك poupée، عاودوا لي عاودوا لي. T'imagines؟ bah c'est pour ça je pose la question. خلاص c'est bon، donc خلي. خلي. 20 مليون خلي. خلي. خلي يا راجل، افتح ثلاثة.